الزمالك اتعادل النهارده مع بيراميدز 0-0. بس انا مش دعوه بالماتش. شويه البقر اللي طالعين يهاجموا مصطفى شلبي النهارده ويقولوا ان هو بيفسد كل هجمات الزمالك. ده هو احسن واحد في الماتش النهارده. هو انتوا بتفكروا منين؟ هو انتوا حافظين مش فاهمين؟ يعني هو انتوا ناس حافظه مش فاهمه؟ هو مين هو احمد سيد زيزو هو ده اللي عاجبكم؟ صاحب الكوره ده اللي عاجبكم؟ اللي ولا عرضيه ولا باص ولا شوطه ولا اي بتنجان؟ فلا ياخد كوره ويجري بس، فاكر نفسه حصان جامح. وانتوا بتهاجموا الواد على ايه؟ انتوا ما شفتوش دونجا بتاع بيراميدز اللي خدوه مننا ببلاش ده؟ ف- في اول موسم ظبط نص الملعب ازاي؟ واحنا شفنا دونجا بتاعهم. وانتوا بقر، يا شويه بقر. فكروا بعقلكم شويه يا شويه بقر، فكروا بعقلكم شويه.